نبتدي باسم الله احدث البطولة والاطيب من اسم الله وذكره وقوله. يا عسى ان الله يوفقنا جميعا بالمقام اللي هلا الطيب وصلوا له. بعدها يا مرحبا والشك زايل، يا هلا يا معزمي يا عيالي وايل. يا هلا باسم الرسالين نتردد باسمكم والحاضرين من القبايل. ماضي الامجاد نحمه نعيده ومجدنا المعتاد فالحاضر نزيده. كل يوم فضل ربي جل شانه عندنا الامجاد ناقصه جديدة. فعلنا من هو يجاريه ويطوله، مثلنا يثبت كلامه في فعوله. واجتماع قلوبنا بالعز دايم، والله انه عندنا فوز وبطولة، والله انه عندنا فوز وبطولة. من يحب الفوز له حق يتحدى، لا بنا اللي لا بدل لازم تردى. فن وابداع ومهارة وتفاني، ومن خسر خلى ولد عمه مبدع. ما بنا خسر وشاط اللعب حامي، شد والهمه يا ربعي يا حسامي. من يسجل يحتفل بشوطته ويدعم باسم مع اكبر الاسامي. ما حضرنا غير على وعدنا اللي من اول قطعناه، وصل يتوج باجتماع وبطولة، اللي معه انتو مضاعة حماياه، واللي يقوله باذن ربي يطول. بطولة العجلان وخشتها الأولى لكرة القدم، وباسمكم جميعا نرحب بجميع الحضور والمشاهدين أمام الشاشات. كما تعلمون البطولة معتمدة من رابطة الهواة بالاتحاد السعودي لكرة القدم. قالها لي البطولة ابشري به، طالب ان الحب كله للبطولة، وعادة المحبوب ما يترك حبيبه. اجتماعنا ساهم بنهضة وطننا، نصنع التاريخ والابطال منا. لا تهنونا اللي يعجبنا البطولة، البطولة هي بسامينا تهنا. دارنا حقه على عياله تفادي، دونه اليمن دعا صوت المنادي. يا بلادي يا السعودية نحبك نفتخر والله بعزك يا بلادي. الوعد في كل عام وكل مرة، نجتمع على المحبة والمسرة، انتصافح بالقلوب وبالايادي. والله يا ولدي عدد كبير من الاشخاص يلتفون على لحمة ومحبة، يعزونك ويرفعونك إذا طحت، ويعزونك إذا انكسرت، ودايم معك في الأوقات الصعبة. يبا يعني عزوة عيال عمي اللي يدعموني. اي نعم يا ولدي شيخ. اسمكم والحاضرين من القبايل. ماضي الامجاد نحمه نعيده ومجدنا المعتاد فالحاضر نزيده. كل يوم فضل ربي جل شانه عندنا الامجاد ناقصه جديدة. فعلنا من هو يجي خير الندوة والرعاة الذهبيين شركة فارس الصحراء العقارية وتميز الدانا للاتصالات والمهمات للخدمات اللوجستية. ونشكر كذلك الرعاة الفضيون سحاب الجزيرة للتسويق العقاري وياقوت نزل الاتصالات. شكرا لأكاديمية الشرق ولكافة الرعاة البرونزيون. ولا يفوتنا أن نشكر أبناء العمومة الداعمين الشخصيين، شكر الله سعيهم. ما بدا خسر وشاط اللعب حامي، شد والهمه يا ربعي يا حسامي. من يسجل يحتفل بشوطته ويدعم باسم مع اكبر الاسامي. ما حضرنا غير للكاس ونجيبه، قالها اللي البطولة ابشري به. قال بان الحب.